اليوم عندي لكم كيبورد من شركة كيكرون K6. الكيكرون K6 يشبك وايرلس ووايرد، يشبك على 3 أجهزة في نفس الوقت، عادي تكون ماك iOS أو تكون ويندوز. خلونا نشوف شي في البوكس. أول شي عندنا هالقطعة تساعدنا عشان نغير مفاتيح الكيبورد. عندنا مانيوال حق الشورت كاتس ومانيوال حق الكيبورد نفسه. عندنا على اليمين كي كابس إضافيات، واير عشان يتشرج أو تقدرون تستخدمونه بواير. وأخيرا عندنا الكيبورد. خلونا أول شي نسمع صوت الكيبورد. الحين خلونا نتكلم عن السويتشز المتوفر في هالكيبورد اللي انا شارنه بالضبط. انا اشتريت السويتشز من شركة تشيري اللي هي تشيري ريدز. ليش اشتريت هالسويتشز؟ لان صوته حسيته مناسب لي. كان في اصوات مزعجة شوي بالنسبة لي او عالية، فحسيت المتوفر على وقتها التشيري ريدز وصوته كان خفيف ومناسب لي. اذا ما عجبكم ستايل الكيبورد لما في برتقالي على صوب تقدرون تغيرونه بسويتش ثاني رصاصي، وإذا بغيتوا تخلون كل شيء عندكم برتقالي تقدرون تسوون هالشيء بعد. الحين خلونا نتكلم عن سعر الكيبورد. سعر الكيبورد يتراوح بين 350 درهم لين 390. المشكلة اللي واجهتني في الكيبورد انه شوية مرتفع، ففي الكتابة واستخدام الطويل ايدكم تتعب. فشركة كيكرون توفر منتج اللي هو البالم رست. مو بشرط تشترونه من شركة كيكرون، تقدرون تشترونه من شركات ثانية، بس أنا اشتريت من عندهم. سعر البالم رست تقريبا 200 درهم، فالإجمالي بيوصل تقريبا ل 600 درهم. فشو رأيكم؟ هل هالكيبورد مناسب لكم أو تحسون تتمون على شركات نفس ستيل سيريس، ريزر ولوجيتك أحسن لكم؟ لا تنسون الاشتراك في الحساب، تحطون لايك واكتبوا لي تحت في الكومنتات.